يا ولد، مثل ما تعرفون انا لاعب iPad 8 60 frame، بس ال iPad مالتي صار عاوي ويعلق. المهم هنا جربت العب 120 frame، جربت العب جهاز بتليفوني. يعني انا صار لي هواي ما لعب تليفون، صار لي بال4 سنوات. اباوع شو 120 frame، طلقتين يطيح اللاعب. صحيح انا يعني التحكم بعدني يعني مو قوي بيه شي، تارك التليفون من زمان، بس ال aim يعني مو ال aim وانما ال damage، طلقتين شو يطيح اللاعب. الهيدات بسرعه تطيق هيدات، ما اعرف شلون. فاحنا كنا مظلومين اهل 60 frame وذول 40 frame و30 frame. شفنا هذا مدمجني ودابا وراميني قبل، جيت بسرعه طقيته، شلون ما ادري. فجاي افكر هسه ارجع للتليفون و120 frame. شو تقولون يا ولد؟ كتبوا لي بالتعليقات، رايكم يهمني.